والله يا حدول نكتك كلش تضحك. زين اسمع هاي نكتي. اكو ثلاثة صاروا اثنين، قل لي ليش؟ ليش؟ لان الثالث وقع بالبحر. ايه والله ضحك، والله ضحك. لا اسمع هاي، اسمع هاي. اكو خمسة كانوا يتمشون، واحد يوقع بالبحر، تدري يسموه؟ سموه حورية. والله ضحك عدول، والله كافي سخافة. okay ان شاء الله خلاص. السخافة كافي. شو انا حسيت بنفسي سخيف، يعني حدولي تصير سخيف انت؟ هذا مرة ثانية تصير سخيف راسك يكسر خوش. يلا خلينا نبدا نقدم السلام عليكم بلوش ان شاء الله بخير وكخ كان games. طبعا شباب في جديد من ماينكرافت، كل عام وانتم بخير شباب بمناسبة رمضان الكريم، وان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية طبعا. وهذا حدول وياي، حدول صايم لو فاطر؟ بك هسه هاي الشمس جاي تغرب ان شاء الله، بس هاي افطر، ولو انا صمت الظهر وراح افطر العصر بس مو مشكلة. okay يلا امشي على الدوي، يلا يلا حدول، يلا يا كلب. هو تحسين ضج مني. تحسين عادي، اخ ناخذ فواكه ويانا لك. ايش بيك تحسين؟ ما يدري تحسين ايش بيك صافن هيك. خلينا يلا امشي حدولي. طبعا اليوم شباب راح نروح. امشي حدول. شنو شو تريد؟ علاوي صدق انا نسيت ابي اقول لك بشغله. ايش بيك حندول؟ شنو صاير؟ علاوي ابدا اروح للمحل. يا محل من بالضبط؟ هذا المحل ريجتك نعم، مو مشكلة، تعال ريجتك نعم، يلا تعال. لا يا كلب وقف. اريد اروح ازين شعري، اريد اصير نفس مايكل جاكسون. شو اسمه؟ مايكل جاكسون. بالبداية اسمه مايكل جاكسون يا مطي، يا زمال يا زمال. okay يلا مايكل جاكسون، جاكسون جاكسون. يا اخي ما اعرف، المهم اريد هيك شعري يصير مثله هيك حلو، style رايح رهيب ومنا ومنا واغني، لان مليت من هذا شعري. وانت انت شنو خو ما مليت من هذا شعرك الخايس؟ انا طالع وراثه على اخوي الوسخ. يا كلب احترم نفسك، والله اليوم اطيح حظك. المهم يلا حندول تعال امشي. اليوم راح اسوي لك شعرك، يعني تريد تزين شعرك بين قوسين؟ لا ما زينة، اريد هيك اسوي نفس مايكل جاكسون. okay تسريحة مايكل جاكسون. شباب محضر خطة، انا خطة ببالي يعني رهيبة خرافي. تعال حندول اليوم ازينك واخلي شعرك رهيب خرافي، صدقني والله اخليك احلى من مايكل جاكسون. يلا حلاوة بشيل الحلاق، والله انا حيل متحمس، والله يا ريت تجي، لان من زمان اتمنى واحد يزيني وما حد يزيني، هسه انت جيت راح تزيني. يا حدول ايش عم ادللك غير اخوك كان يعني وين يا شباب وينك واحد يزين اخوه؟ بس ثواني اوقف، هو المحل وين على مود يزين حندول؟ يلا حدولي وصلنا. شوف اريد نفس جاكسون واحلى من جاكسون. جاكسون ما راسك يا الله، الله ياخذه والله موتي. جواب قولوا له بالتعليقات انه اسمه مو جاكسون الله ياخذك. المهم حدول يلا تعال خليه يطب المحل. وين المحل؟ صالون ماينكرافت. يعني حدولي راح يعدل اللحية والشوارب والشعر. اويلي الله علاوي لا تخجلني، بس انا اول مرة زين في حياتي، اخاف انا شوية خاف والله شوية خاف. لا حندول ما تخوف، بالعكس البنات راح يزحفن عليك ويحبنك. ها؟ يعني هاي تزحف علي؟ بس اوقف هذا ولد، تعال خل اطلع اشرف. سحبت تكتيكي وانا اسف، كنت اروح اضرب نفسي بالنعال. يلا bye bye. مداك يا والله. ها ومو تزحف عليك البنات، مو تزحف على هاي وجهها اصفر، ترى قلت لك بالنعال. okay علا وفى عليك انا بالبنات. يلا كاف خلينا ندخل الزين. يلا السلام عليكم عمي ابو الشباب. ماكو حندوش ولا واحد هنا، انا وينهم؟ شو ماكو؟ علاو ما انا اريد ازين مهما يكون لازم ازين عادي. زين علاو ليش عندي اقتراح، ليش انت ما تزيني؟ انا زينك. شنو بيها انت غير تعرف بالزيانة وتزين؟ زيني انت يعني ما بيها شي مبين، انت تعرف وخبرة سنين بالزيان. والله بس ثواني اجي افكر ويا نفسي واجي. انت اقعد هنا، اقعد هسه اجيلك. اقعد هنا هسه اجيلك. okay. شباب زين حدول، شباب ايش رايكم ازينه اصلع؟ مو في شيء يعني اسوي له مقلب انه على اساس زينة واختي زينة اصلع. والله شباب خوش بكره خلي زينة اصلع، خلينا نروح. بس قبل بداية الفيديو لا تنسون like واشتراك. يلا اذا انت وصلت لهاي اللحظة خلونا like واشتراك ووصلنا لاكبر عدد مشتركين. يلا شباب خلينا زين حدول. يلا بس بالبداية رايد انه مقص. okay اكيد اكو جو مقصات. يلا خلينا زينة. يلا حدولي اسرع زين يوم ما بدو القعدة. زي سؤال المقص وين المقص؟ مقص ماكو. ها؟ هذا ما يطلع علي هذا المقص. المهم يلا حندول متجهز للزيارة الزين؟ ايه متجهز. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. لكي حندول نعيما، ويعني حندول يزين، وشباب ما يدري انا بعرتها. لك نعيما حندولي حبيبي. حبيبي علاوي الله يسلمك ويخليك، متحمس اشوف شكلي بالمراية، حيل متحمس. بس شنو هاي؟ بس علاوي شنو انت اذيتني شوي بالمقص، ما ادري احس الشعر طالع حلو مو حلو، والله ما ادري، بعدين اشوف بالمراية. ما تشوف بالمراية الا توصل بالبيت واحلى نعيما. تعال غسل بالبداية، غسل، تعال غطى هنا، تعال ادخل جوا، تعال يلا. مو هنا مو هنا مو هنا يا غبي، هنا اسبح اريدك الوسخ. يا سلام اسبح، ايش بك يا معود؟ يلا يلا غسلت راسي كافي، طلع شنو يومي اسبح انا كافي. والله بدي اشوف شعري، والله حيل متحمس. لك حدول والله شعرك غير يخبل، شباب ما يدري انا حبيبي والله، لكن بك علاوي احسك ما ادري شنو. يلا انا حيل متحمس عود اشوف شعري، يلا امشي للبيت اشوف شعري، يلا انا حدولي. يلا حدول حبيبي، يلا امشي للبيت شباب. حدول روح قدامي للبيت، okay روح قدامي. شباب حدول حاليا راح يروح قدامي، ما سوى شيء شباب، ما يدري زي انت اطلع. هسه راح اشوفه المراية، okay حلو المراية يمي، راح اشوفه بالمراية يشوف الوجه. شباب اتمنى يعني ما يصدم حدول او تصير عنده حاله مريبه. شوف يركض متحمس خطيه، ما يدري هو طير نص شعره. oh my God شباب شنو؟ ها حدول شو تبوك سيارة؟ ايه امشي قدامي ما عليك. لا اوقف اوقف، انا اسوق والله، انا اريد اسوق. هي اوقف يا خرا. يلا روح روح يسوق. شباب حندول يسوق سيارته، يمه فديت الشعر الخرافي يبوي مايكل جاكسون طالع حندول. ايش عبالك هذا مايكل جاكسون ما ادري ماكسون. كافي كافي يا خرا. okay هاي شنو؟ مال عيد ميلاد بعد هنا؟ ايه غير انا ما اكلتن كلهن، غير انت بقيتهن. حبيبي والله حدول، تعال حبيبي، يمه مدور، يمه شوفوا شوفوا مدور، تلمع تلمع انه شباب اول مرة اشوف. شنو المعلاوة؟ انا شاك بك مسوي دقة ناقصة، لان ادري بك انت اكبر واحد ناقص. ناقص براسك، تعال تعال ابو راس الصلبوخه، تعال شباب وايد. okay حبيبي حندول، مستعد حتى تشوف الزيان مالتك الخرافي الرهيب؟ اكيد مستعد، وكل الحوالي مستعد وحيل متحمس. okay يلا، 1 2 3. ها؟ شنو هاي علاوي؟ لا حندول هاي المراية، تعال شوف، تعال تعال شوف. علاوي انا جاي اشوف غلط لو شنو؟ شنو هاي؟ شنو؟ الله شنو زين اصلا يا كلبي، زين اصلا. حدولي اصلا، حدولي اصلا. والله اللي مسك حلقك والله زين اصلا الكلب. شنو هذا شعري؟ بالله شوف، خليني اشوفه مرة ثانية، اريد اشوفه مرة ثانية، ما مصدق شعري، انت شعرك جميل. حدولي حبيبي تعال شوف، تعال يمه يخبل يخبل الاصلع، يموت الاصلع يا شباب. يا كلب والله ذواتك عندك عند مركز الشرطة، من قال لك تزين الاصلع؟ شنو يما والله اليوم اشق حلقك، اليوم اخذت والله لا بدك عندك. ها؟ شباب انا ما عندي مستشفى مجاني، لكن الحمد لله هو انجن وما ادري وين راح. بس شباب يعني من حقه، يعني اذا خطيه من شعر سرح الى شعر لا ما ادري شلون، يعني حقه الولد، حقه بحقه. شو نسوي بعد شباب؟ شنو؟ يلا يمتى نريد نتفطر، ميتين جوع والله ميتين جوع. يلا حندول هسه ما ادري ايش سوى، جزء راح انتحر جزء. المهم شباب يومين 3 ايام يطلع عليه شعر، انا متاكد راح يطلع عليه شعر. انتم كم كتبوا بالتعليقات يعني سويت اللي وياه يستاهل لو ما يستاهل. بالنسبة لي يستاهل، لان حدول واحد كلب مسوي فيه هواي مقالب، فانا سويت فيه مقلب، لان هو قال لي زين وانا ما اعرف ازين فورطته حبيبي والله. okay شباب اتوقع لهنا وصلنا لحلقة، اشوفكم like واشتراك. كان معكم اخوكم علاوي جيمز، دمتم في امان الله ومع السلامة، peace out.